سلمية سلمية، متظاهرين سلمية سلمية. صوت واحد صوت واحد، المتظاهرين اصحاب الحقوق واصحاب الصوت اللي انتم متظاهرين لو جايين تطالبون حقوق؟ احنا بغير هذا كل شيء. هاي مو طابوق، هاي مو طابوق، ليش ما حد يشيل؟ افترنا افترنا من الدربونه، افترنا افترنا. عادي عادي، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة. اضرب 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 اضرب، حط له لا لا حد يطلع سلاح، هذا السلاح موجود ونقدر جماعة الشيعة يطلعونه، بس ما نريدها، نريدها سلمية. خلينا نشوف العالم. لك عم العالم نشوف ما عاد يسوي شيء. دير بالكم خفاعة خاتلينا، دير بالكم. هو الاسبوع طلعونا الاسبوع. اوكي حبيبي اوكي. تعال ولد. لك سنك عرفت من خاطي الكحمي. هيهات من الذلة، هيهات من الذلة. تعال تعال مالي. اسمعك احكي. هاي باسمك بالراس. حطها بكل سمك هاي من ورا الحبوب باش شمرو قوي. شوف الحبوب شو مسوي بيكم ناشف. ارجع ارجع ارجع، دماغك بالفرع بالفرع بالفرع. علي علي وياك علي. الآن تغطية بث مباشر من مدينة الشعلة. لا نطلع السلاح فقط فرطة هبوب. يا ابو بالمطعم شلونك؟ هذا الصوت. يلا روح توكل بالله، روح علي وياك، روح علي وياك. عادي فدوة، هم يخربون هم يخربون هم يخربون. ما شفت كسر السيارة والدراجة؟ ما مسوي انا مكسرها، كسراني. هاي مال السيارة، هاي مال من هاي، مال من هاي. يدق الباب خليه يجي يطلعها، عمود لا ينضرب. لا لا بابا، حالة من حالنا لهاي العالم، حالة من حالنا. انت ما شفت شلون كسروها هم؟ شوف هو فقير. حسن حسن سيارتك طلعها. هذا ما مبوشة. شوف شيلوا شيلوا شيلوا، تنشال هي تنشال تنشال. وينك؟ تنشال والله تنشال. خلي الشباب يشيلوها. شباب شباب شيلوا هاي السايبه، قدموها قدام. شباب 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 شيلوا هاي السايبه، مش شيلوا هاي السايبه. الله يحييكم، ارجو مشاركتكم. هاي هسه مباشر حاليا مدينة الشعلة بغداد. من الساعة 8، من الساعة 8 لحد الآن يطلقون الطلقات النارية علينا قناة الغازية. الله ينصرك. حيا الله ولد الشعلة حبيبي عبد الله. كف. شعلة الصدرين تنتفض على الظلم. شوفوا الحبوب، شوفوا الحبوب شو تسوي بيكم جماعة الناشف. هاي هسه هسه اسعد من اوروبا وفرنسا معكم مشاركة البث حبيبي. الله يحييكم علي وياكم. مناطق الباقية ليش نايمة؟ والله بس ابطال الشعلة صار لها 4 ايام تنتفض، واليوم الرابع يطلقون علينا النار. الله يحفظكم ويستر عليكم. هذه هي الابطال، هذه هي الشباب الغيوره مثل ما تتابعون. شو اسمك على الفيس؟ لا اعرف. شو اسمك؟ صفحة جديده، هو يبين كلها مسوي مشاركه. تقريبا بالدولة. بال 1500 مشاركة به قبل شويه. إطلاقها شغل. انقلاب قادم ان شاء الله، ان شاء الله. هذه مدينة الشعلة تنتفض حاليا، وهذه باسم ابطال الشهداء، هاي باسم ابطال شعلة الصدرين. تعال خذ الفرح، تعال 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 لك ما طابوق هواي، تعال خذ الفرح. لك اطلع عند المتعة. يا ابو حد العبود، يا ابو حد الحكومه، هاي السالفة. انا على ابوكم يا بالدول المجاورة وياكم. احزاب نايمة. من البصرة كلنا وياكم اخوان مشاركة البث. امشي. هذه هي ابطال الشعلة، لا يوجد اي سلاح. ضربه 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 ضربه. ما يخوف ما يخوف. الله الله. هاي شوكت حاليا مباشر من مدينة الشعلة. دير بالكم وروحكم يجوكم عادي، حتى يجون من الفروع موجودين شباب. صرتوا مثل فلسطين، احنا مثل فلسطين. اهم شيء كرامتنا. خلي يحصرونا، خلي يحصرونا. احنا انقسمنا لجهتين، قسم في الشعلة حاليا وقسم في الجوادين، بس حاليا في مدينة الجوادين فقط من شباب الشعلة. لا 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 لا. يا ابو عاد تعال الشعباوي. اقول لك لا تصير هسه خير، وقف لي وقف لي بس. هم شعبون قاموا يشمرون علي، هم قاموا يشمرون. نجي عليه نجي، يلا حسن نقول ميل عليه، احنا هسه راح نميل عليه. بس جماعته وين سوى له هو هذا الجوان، سوى له يجي وشرد. يلا حسن تعال، يجي حسن تعال. انت وين؟ انا يم السيارة دمي، يم الرمي. يم الرمي. ها؟ يم الرمي. عافية بالابطال، ارموا علينا عافية. يا اخو فينا ارفع ايدك يلا يلا 40 يلا العباس عمي شوفوا والله عيب عليك والله عيب عليك والله عيب عليك. الضابط مالتك ساعد المدرعه وانت خلك ترمي وانت خلك ترمي. صيروا ويانا يا بطل، صيروا ويانا لا تصيروا وياهم.